عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم الاساس القراني، وهذه الحلقه رقم 670 وعنوانها تحريم صلاه الجمعه في مساجد الضرار. يعني في مسجد ضرار يحرم عليك ان تصلي فيه صلاه الجمعه. اول حاجه، ايه هو مسجد الضرار؟ هو الذي يستخدم سياسيا لتمجيد سلطان قائم او للدعوه للثوره عليه. يعني لا يستخدم بقى في عبادة الله وإنما لأغراض سياسية، أو الذي تقال فيه أحاديث شيطانية يحرم على المؤمن الاستماع إليها ويحرم عليه حضور مجالسها. يعني مسجد بقى واحد بيقول لك، يعني جاز يكون مثلا، يعني جاز مسجد وهابي بيدعو يعني دعوة الإخوان المسلمين أو دعوة داعش، او مسجد وهابي تبع السلطان الحاكم، او مسجد صوفي وبيتقال فيه بقى ايه كرامات وبتاع، او يتقال فيه مسجد عالي جدا ويقال فيه قال صلى الله عليه وسلم طيط طيط الى اخر الكلام. ده كل هذا مساجد ضرار، الذي يذهب اليها يكون حراما عليه. هنا مساجد الضرار اللي هي موجودة في عصرنا أشد ضررا من المساجد التي أقامها المنافقون في عهد النبي، والتي يعني قال جل وعلا والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا. ليه؟ المؤمن ممكن أن يصلي منفردا الصلوات الخمس معتزلا قائمين على المسجد حين يخشى أن يفوته وقت الصلاة. اما ان تذهب يعني في مسجد انت مضطر انت تروح تصلي فيه، تلحق فيه الظهر وانت ماشي، مش انتش مضطر ان انت بقى تقعد وتسمع خطبة الجمعة، وما انتش مضطر بقى انت تخش وتسمع الندوة اللي بنقال فيها والخوض في ايات الله سبحانه وتعالى والتكذيب بالقرآن الكريم وذكر الاحاديث الضالة. يعني انت تصلي كده وتطلع لكن بقى صلاة الجمعة بالذات معناها ان انت بتحضر الخطبة وتسمع الكلام اللي فيها، و يعني سماعك لهذا الضلال يدخلك ضمن بقى طائفة ربنا سبحانه وتعالى قال عنها فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. يعني الذي يفترى على الله كذب بالأحاديث دي وبها يكذب القرآن ده لا يفلح المجرمون، ده أظلم. ربنا قال ومن أظلم ممن افترى على كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون، وقال فمن أظلم ممن افترى على كذبا ليضل الناس بغير من الله يهدي القوم الظالمين، فمن أظلم ممن افترى على كذبا أو كذب بآياته. ده كله في سورة الأنعام وفي سورة الأعراف وبرضه في سورة العنكبوت وفي سورة الصف وفي سورة الزمر. أظلم الناس اللي هو افترى على الله كذبا، ويذكر لك حديث طبعا بيعتبر الحديث دي وحي. ده أظلم، يعني بيظلم ربنا، إن الشرك لظلم عظيم، وبين بيظلم ربنا وبيضل الناس بهذا. وطبعا ربنا سبحانه وتعالى قال يعني وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ونشاء ربكم ولك ولتصغى إليه أفئدة الذين يؤمنون به. لتصغى إليه يعني هم سمعون للكذب. لما يقولوا قال صلى الله عليه وسلم يقول لك عليه الصلاة والسلام كلهم. فحين تحضر هذا أنت تحضر مظاهرة ضد ربنا سبحانه وتعالى. إذا يحرم عليك أن تجلس وأن تستمع إلى خطبة جمعة أو إلى ندوة في مسجد فيها هذا الهجس وفيها هذا الظلم لرب العزة جل وعلا. هنا نخش بقى على خطبة الجمعة. الله سبحانه وتعالى قال يا الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. يعني إذن بقى صلاة الجمعة تجب في حالتين: إذا نودي للصلاة، إذا سمعت النداء، ده نمرة واحد. يعني أنت راكب القطر، أنت راكب الطيارة، أنت في حتة بعيد، أنت مش جنبك جامع، ما سمعتش يبقى إذا ما تروحش. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا، مش قالك إلى صلاة الجمعة، قالك فاسعوا إلى ذكر الله. يعني بمعنى أنت رحت مسجد
وبعدين سمعت بقى الخطيب عمال بقى بيهجص بقى وبيقول كذا والشفاعة والعصمة والكلام الهلس بتاع السنيين والشيعة والصوفية إلى آخره. لا، سيب وامشي، وبعد كده ما تروحش هناك، لأنك صلاة الجمعة تجب حين تسمع النداء وحين تكون الصلاة لذكر الله جل وعلا وحده، وفي القرآن وحده، غير كده لا. النبي محمد عليه السلام لما يكن يخطب بأي كلام في الخطبة بتاعته كان يخطب بقراءة القرآن. وأكبر دليل على كده إن الجماعة اللي هم عملوا الأحاديث ما فيش حد مذكر خطبة للنبي في صلاة الجمعة، مع أن النبي قعد في المدينة 10 سنوات، يعني نقول 52 خطبة جمعة، فيش ولا خطبة مسجلة، لأنه ما كانش بيخطب بالمفهوم اللي احنا عارفينه دلوقتي، هو كان بيقرأ القرآن في الخطبة. بعد كده بقى تحولت خطبة الجمعة وتحول المسجد إلى أغراض سياسية، وأصبح بقت الخطبة بقى في تمجيد السلطان القائم وفي الدعاء على أعداء السلطان إلى آخره، أصبح موضوع خارج خالص. فالخطبة الجمعة بداية من العصر الأموي تحولت إلى منشور سياسي، عشان خاطر كده الحجاج كان يقعد يخطب الجمعة 4-5 ساعات، وبحيث إنه يجي وقت العصر ولسه بيخطب. وتحولت الخطبة الجمعة في العصر الأموي إلى لعن لأبي تراب اللي هو علي بن أبي طالب، وأصبحت دي من ضمن معالم الصلاة. حتى فيما بعد لما سقطت الدولة الأموية وجاءت الدولة العباسية، أهل حران الذين دخلوا في الإسلام في العصر الأموي ظلوا يصلون في الجمعة بلعن علي بن أبي طالب، ويقول لك لا تصح الصلاة بدون لعن أبي تراب. فده بقى الصلاة بقى تحولت إلى وسيلة سياسية، والمسجد وسيلة سياسية، وخطبة الجمعة وسيلة سياسية إلى آخره. وتحولت بقى المساجد بقى إلى مراكز اقتتال بين السنة والشيعة ولا تزال. فأنت هتقول لي بقى ده أنت تحضر الكلام ده إزاي؟ بس يعني يحلو لنا هنا يعني إن احنا نعمل الفوارق بين مسجد الضرار اللي كان في عهد النبي اللي أقامه المنافقون ومساجد الضرار في عصرنا. يعني مسجد الضرار في المدينة اقتصر على التآمر خفية، وظل في الظاهر محافظا على توجهه الإسلامي، لدرجة أن النبي نفسه كان بيروح هناك وصلي معه. أما مساجد الضرار في عصرنا فترفع بالميكروفون بقى الكفر، أحاديث الشفاعة وحديث كذا والمدح والتقديس لأولي الأمر واللعن لأعدائهم إلى آخره. فذاك مسجد الضرار في عهد النبي كان خفية، لكن هنا بقى يعني فتنة بصوت عال. لم ينتج عن مساجد الضرار التي أقام المنافقون في المدينة إسالة دماء، هو كل الموضوع أنهم كانوا بيتآمروا لكن مش قتل حد. لكن المساجد الموجودة الآن هي مساجد تدعو، أو يعني بعضها اللي هو بيعبر عن الوهابية بالذات يدعو إلى قتال الآخر ولا الاعتداء عليه. وطبعا من هذه المساجد والدعوة إليها تكونت بقى جماعات الإخوان وجماعة النصرة وجماعة داعش إلى آخره، يعني هذه الجماعات التي تقتل الأبرياء عشوائيا. والمساجد التي أقيمت هنا في أمريكا وفي الغرب نفس الحكاية، وبينتج عنها بقى تجنيد الشباب، ويعني أن يقوم بعمليات انتحارية إرهابية وسموها جهاد. ويقول لك بقى أنت لما تقتل نفسك هتروح تلاقي الحور العين بتنتظرك. ده كله من خلال هذه المساجد ومن خلال هذه الخطب. المنافقون الصحابة كانوا يقسمون في، يعني لما قاموا ذلك المسجد الضرار كانوا يقسمون يعني والله ما أردنا إلا الحسن وربنا يشهد أنهم كاذبون، يعني هم كانوا عارفين أن هم كاذبين وكل حاجة وبيكذبوا. لكن الجماعة بتوع النهاردة بتهيألهم أن ده صح، وبتهيألهم بقى أن هم لما يدعوا إلى، يعني السني لما يدعوا إلى قتال الشيعي، والشيعي لما يدعو إلى قتال السني، والسني والشيعي والصوفي لما يدعو إلى قتال المسيحي أو قتال الآخر، يعني يعتقدون أن ذلك هو الصحيح، يحسبون أنهم يحسنون صنعا. وهنا الخطورة في هذا الكلام. يبقى إذن بقى
مسجد الضرار الذي كان في عهد النبي أقل خطورة من مساجد الضرار في عصرنا. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورجاكم على القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.